الطلب ديالكم اللي كان اننا نديرو breakdown على ال trades اللي كانوا في الناسداك هذا الاسبوع، ما توفقناش من بعد ما حطينا لكم دوك الفيديوهات اللي كانوا بواحد ال quality اللي طايحه. فاليوم غندير واحد ال weekly breakdown ال trades اللي كانوا هذا الاسبوع هذا، فتبع معنا الاخير غتستافد وبشكل كبير. فعلى بركة الله نمشيو. أول صفقة كانت يوم الاثنين، وهذا هو يوم الاثنين. غنمشيو للشمعة ديال 6 صباح، نقطة ال marché ديالنا، وغنمشيو 1 hour. عندكم القراءات الممكنة كاملة اللي ممكن تشوف بها ال marché انت بوحدك. فعندنا new weekly opening gap هنا، okay، عندي new weekly opening gap. عندنا ال midnight opening price هنا، midnight opening price. Okay، ال market بعد ما فتح 12 طلعت engagea لينا في هاد ال 1 hour PD array. هادي كانت هي ال confirmation اللي عطاتنا اننا اليوم غنتريديو bearish، ولا اننا حنا هاد الوقيته حنا ما كاينينش، مازال ما فتحنا ال marché. الجوج بقينا كنتسناو حتى ال marché سد بهاد الشمعة هادي، بهاد الطريقة هادي، شمعة الجوج، فكونفيرمات لينا ان الشمعة ديال الوحدة ولات order block. فاول دخلة easy execution هي في ال order block هنا، وكذلك في هاد ال midnight opening price. Okay، easy entry، easy setup. الدخلة الثانية اللي غنشرح لكم هي ديال 4 hour، ديال 4 سوايع، الشمعة هادي ديال 6 الصباح اللي فيها نيويورك morning، نيويورك kill zone، فيها حتى 10 الصباح. هذا l'ouverture ديالها، هذا ال open. حنا déjà عندنا واحد القصة، عندنا واحد ال narrative، عارفين شي حوايج وقعوا déjà قبل، شفناهم. ف déjà عندنا marché كان داير consolidation، expansion، تونجاجا في une heure PD array، دار لينا ال reversal، ودابا كنتوقعو منو retracement باش نستافدو من second expansion. فال marché كنجمعو كل العلوم اللي تعلمنا وكل الطرق اللي تعلمنا باش نقراو ونديرو lecture ال marché بطريقة صحيحة. فأنا نعاود، عندي consolidation، عندي expansion، عندي reversal، فأنا كنتوقع الشمعة الجاية إن شاء الله غيكون فيها ال expansion، second expansion. فباش توقع second expansion دائما ال marché قبل ما كينزل خصو يطلع يمانيبيولي، قبل ما يطلع خصو يهبط يمانيبيولي. فال marché 95% كيلعب على ال manipulation، خصو يمانيبيولي رغم انك كتعرف تريدي، كتعرف تاناليزي، الا ان دائما كيضرب لك stop loss. هذا مشكل خصك تخدم عليه وبزاف، كثرة العلم والاستثمار في النفس ديالك بالوقت. واضح؟ فهنا عندنا ال open، فانا كنتوقع الشمعة هذه 4 السوايع تكون bearish. بما انها bearish فكنتوقع ان ال manipulation ديالها تكون الفوق. ففين عندي ال 15 PD array فوق هذا الشيء، او اقرب 15 PD array عندي هي هذا ال order block ديال ال 15، وكذلك هاد ال CB هادي. هادو هما اقرب بلايص ممكن ال marché يمانيبيولي فيهم CB. لا، كما قلت لك déjà عندي story وعندي narrative وعندي فكرة déjà مبنية، عندي فكرة. فال marché شنو دار مع 7، يعني من بعد ساعة. وهادشي الاخوان اللي ما كيتوقعوش، كيتوقعوا انه une fois غي اكزيكوتي، ولا مثلا كيتوقع كيمل هو كيتفتح ال marché مع 6، 6:15، 6:30، كيجي الملل كيدخل غير باش يقتل الملل. لا، راه خصك تصبر، تقدر ال manipulation توقع ديراش مع 4 السوايع، تقدر ال manipulation ديالك توقع مع 7، مع 6:30، مع 6:15، او حتى 8. واضح؟ على حسب ال narrative ديالك وكيفاش كتوقع ديك l'ouverture تكون. فعندنا هنا 7، ال marché طلع تونجاجا في ال CB ديالنا وال order block كذلك. هنا كان بالموازاة كان عندنا واحد ال confluence ديال 1 hour CB صغيره، هنا ما كتبانش ولكن نشير لكم ليها. هذه كان واحد ال confluence اخر اللي كيزيد يقوي لينا من هاد الفرضية اللي عندنا. اول موراها عطى ال marché ال second expansion اللي هي كذلك بعد ما دار ال marché manipulation، فدابا غينزل. واش ممكن صافي تسالى ال marché؟ ممكن تزيد تدخل الا فهمتي ال concept ان ال marché دابا سد لينا بواحد disrespect candle هنا، فكنتوقعوه يعني خدا external liquidity، كنتوقعوه يرجع لينا لواحد ال internal liquidity. ال internal liquidity شنو عندنا؟ عندنا واحد ال order block هنا ثانيا، فغنتسناوه يجي عندنا. جا دائما تتعامل مع ال marché بواحد المنطقة ديال تعفر عليه، ما تبقاش تتبعو، حاول هو يجي عندك. لا باغي تدخل bearish تدخل في شمعة خضراء، ولا باغي تدخل bullish تدخل في شمعة حمراء، قيدها عندك. فانا غنتسنى هو يجي عندي باش ندخل انا فيه. فال marché الا ما جاش مع السلامة، الله يسخر ليه، انت ما غتبعش ال marché نهائيا، لانك اللحظة اللي كتبعو كيولي عندك stop loss ديالك كبير، كضطر انك تحطو في واحد البلاصة قريبه اللي كيكون ال marché غيجي يمانيبيوليها، وكتصدق انت متوقع الحركة صحيحه ولكن دخله خاطئه. ال marché مع 9:30 زاد عطا entry الثانية وهبط حتى ل10. ها هي هنا سالت الشمعة ديال 4، هنا إغلاق الشمعة ديال 4، يعني الشمعة ديال 4 ديالي عطاتني الدخلة الأولى فيها manipulation والدخلة الثانية، واضح؟ فحتى هادي الشمعة ديال 9 فتحت هنا open هنا، نحيدو هذا، نجيب لكم ال open هادي دابا، غنهزو هذا نحطو هنا ال open هنا. وانت déjà عندك narrative، déjà عندك ال marché خدا لك ال external liquidity بواحد disrespect candle، فكتوقع يرجع، فكتوقع ان الشمعة ديال 9 ان شاء الله غدير لك open high low close. فين غتمانيبيولي؟ غتمانيبيولي ليا في واحد ال PD array ديال 5. هنا عندي واحد ال CB مع order block ديال 5. فال marché دار ال open ديالو، طلع دار ال manipulation ديالو ونزل وسد هنايا، وهكذا غتكون سالت الشمعة ديال 4 السوايع وتريديتيها وساليتي نهارك. هذا بالنسبة ليوم الاثنين. ما زال هناك صفقات أخرى ولكن سنكتفي بهذا القدر فقط وندوز اليوم ثلاثاء. هنا بداية آسيا ديال نهار ثلاث. شنو عندنا؟ دائما خصني واحد narrative. okay، ال marché جا بعد ما دار لي engagement في هاد ال breaker هذا، راه déjà مونجاجي في high time frame PD array 4 plus. ال marché مع 10، هادي 2، هادي 6. أول شمعة ديال آسيا. ال marché شنو دار؟ عطاني order block، وكذلك دار لي واحد inverted fair value gap ولا BPR. فكنتوقع ان الشمعة د 10 ما غنتريديهاش انا اكيد، انا هاد الوقيته راه انت راك ناعس، ولكن يعني كيفاش خصها دير؟ خصها تحترم لي هاد ال inverted وتحترم لي هاد ال order block. كيما هاد الوقيته هادي ما غتريديهاش نتايا، ما كاينش. ثم كاينه ديال 2 هي هادي، فحتى الشمعة هادي ما تريديناهاش، ولكن لاحظنا هاد الشمعة انها دارت لينا سدات بواحد disrespect candle بعد ما كان ال marché déjà مونجاجي في واحد ال breaker ال high time frame واحترم لينا ال order block وكذلك ال inverted fair value gap. فبدا كيعطيني ثلاثة les conditions ديال انه بدا كيحترم ليا ال bearish ال bullish PD arrays وكي ديسريسبكتي ليا ال bearish. PD arrays. فهادشي خلاني انني نبني فكرة ان هذه الشمعة ديال 2، الشمعة ديال 6 غتكون bullish، وباش تكون bullish غنبغيها تمانيبيلي ليا من تحت l'ouverture ديالها et après طلع. راه كلشي على ال manipulation. فهم اللعبه، فهم ال manipulation. الا فهمتي ال manipulation غتمشي مزيان. اما غتفهم ال manipulation ولا غتكون انت اللي كتمانيبيلا، واحد في جوج. غنمشيو للساعة وغنشوفو l'ouverture. هادي l'ouverture ديال الشمعة د 4 السوايع، هادي الشمعة رقم 1، ال open. فانا فين خصني ندير ال manipulation؟ اقرب manipulation في ال 15 عندي هنا من تحت ال sell side liquidity. نديرو ال 15، عندي هاد high، low، high، lower low، higher high. فعندي هادي واحد ال breaker block، واحد ال breaker block اللي جاييني من تحت ال sell side liquidity. فاقرب بلاصة باش ندخل انا هي هذه. اش كيوقع للانسان دابا؟ كيفتح، يبقى جالس قدام marché واحد السوايع بحال هكذا، شوية كيحس بالملل، ما كاين ما يدار، اراس ديال كليكيو buy ونهنيو الوقت، ما نبقاوش جالسين برا، اللهم ندخلو ونحطو stop. كيدير بحال هكذا، كيحط stop عشوائيا. فين هو؟ دير buy، قاطع عشوائيا، كيحط stop هنا بحال هكذا، كيحط stop هنا، صافي next swing. هكا قرينا، ما صافي مل، ما بقاش، خصو غير يحس بالاكشن، خصو يحس بشي حاجة في حياته خدام، ما يقدرش يبقى جالس. هذا اكثر تخربيقه. فخصك دائما تسنى ال manipulation. 7 دخلت، مع دخلت 7 هبط دار لينا ال manipulation، هبط engagea هنا. بغيت تنزل time frame صغير، 5 دقائق، دقيقة، جوج، ثلاثة، تقلب على SMT confirmation وتدخل مرحبا. غير حنا نبقاو غير في ال 15 ون exécutيو، عفوا، ون exécutيو في ال 15. ال marché في هاد اللحظة دار ليا واحد ال market structure shift، هاي market structure shift، وعندي كذلك low، high، lower low، higher high. فاذا عندي هذه breaker block again. فال marché يرجع لل breaker block، ندير ال entry ديالي في ال breaker block، long بحال هكذا، long في ال breaker block، stop order block، take profit previous weekly high، okay، previous daily high. Previous daily high 15. Okay، وهنا الدراري كيبقاو يسولوا واحد السؤال، راه ما هزنيش، بقيت كنتسناه ما هزنيش، قلبت. فخصك دير واحد الحاجة في بالك، حنا كنخدموا، اللي تفرج في الدروس القدام عندي في la chaîne، راه كاين واحد ال concept ديال PD array matrix اللي كيبين لك شنو كيتحترم هو الاول، شنو كيتحترم هو الثاني، الثالث. يمكن لك ترجع تقلب عليه في la chaîne، ما غنقلبش لك عليها انا ونحطو لك الفوق، لحقاش انت معكاز وانا ما عندي ما ندير لك. ف نكملوا على بركة الله، نمشيو للصفقة ديال يوم الأربعاء. نمشيو اليوم الأربعاء. Okay، هنا يوم الأربعاء، step by step. نمشيو الشمعة ديالنا، هي الشمعة ديالنا 2، الشمعة 6. Okay، الشمعة ديال 6 هي اللي غنتريديو، الشمعة د l'ouverture. دائما انت خصك تعرف تسيبلي، تقدر تشوفوني كنكرر لكم واحد الحاجة، انا كنسيبلي واحد الحاجة، يعني عندي بزاف، عندي واحد 3 ولا 4 ديال ال setups كنخدم بهم من اصل واحد 50 setup، ولكن ما نقدرش نفتح ال marché ونبدا نشوف ال marché بالاعين ديال كلشي، نبدا نقلب على مثلا تبغي تريدي بال weekly profile وبال daily profiles وبال IPDA وبال power of 3 وبال OT، كاع ال concept ديال ال ICT تبغي تخدم به، ما غاد عمرك تخدم بشي حاجة. خصك تخدم ب concept واحد وتكون concentrated، يعني تكون متخصص في واحد الحاجة، ما تكونش متخصص في كلشي. خصك تخصص في حاجة وحدة فقط. فال market عندنا الشمعة ديال 2 سدت لينا بواحد disrespect candle اللي عطاتني واحد الفكرة ان البوجي الجاية غتكون bullish. ف هي هادي. غنهبط ل 15 minutes. فانا غنبغي كما العادة ان الشمعة من دير l'ouverture ديالها وتهبط تمانيبيلي ليا واحد ال 15 PD array. okay، اقرب 15 PD array هي هاد ال BISI هادي. واضح؟ نشوفو l'ouverture. هادي l'ouverture، فانا هادي هي ال open ديالي، open هنا. يعني ضروري خص يدير ليا ال marché يدير ليا واحد manipulation هنا، وكذلك ندخلو ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتبعو مع ال marché. ما دارش manipulation، بقينا كنتسناو هنايا وما دخلناش. علاش؟ لان ال marché ما دارليش ال manipulation. وهنا كيكون عندك واحد القاعده انه لما كانوش الشروط باش كنخدم انا ما كندخلش. ما غاديش تقول لي لا راه كانت دخله هنا، راه كانت دخله هنا. okay، كانت دخله ليك، واش كان ممكن ندخلو؟ كان ممكن ندخلو، كان، ولكن انا كنقلب على low risk high reward executions. This is my method، ماشي ال method ديالك. اللي كيخليك انت ما ناجحش هو انك كتقلب تشد كلشي، ما عندكش système. باغي النهار اللي ما يديرش ال manipulation تكون في ال trade، والنهار اللي يدير ال manipulation حتى هي تشدها، والنهار اللي يدير ما نعرف واحد ال pump تكون فيه، والنهار اللي يكون dump ما تكونش فيه. This is nonsense. ف عندك قواعد تلتزم بها. نهار الاربعاء ال expectation صحيحة، ولكن trade ما تشدتش، فعادي جدا، مع السلامة، الله يسخر لهم اللي شدوها. okay، واش ما كانوش trade؟ كانوا trade وبطرق اخرى لا داعي ندخلوا فيهم لان الفيديو غيوصل لوقت طويل. نمشيو دابا اليوم الخميس. voilà، نمشيو لهنا. okay، okay، هذه الشمعة 2، انا غنتريدي الشمعة ديال 6. okay، يعني انا غنشوف l'ouverture ديالي، نمشيو للساعة ال midnight opening price ديالي 12، هنا عندي 12. okay، فانا الا بغيت نهبط bearish خصو يتونجاجا ليا في هاد ال order block وفي هاد ال SIBI لينا. بغيت نطلع bullish خصو يدير لي manipulation لهاد ال sell side liquidity au même temps new daily opening gap. واضح؟ يعني high time frame PD array. فال marché فتح بقى نازل نازل حتى تونجاجا ليا في هاد ال four hour، هاد ال new daily opening gap، وكذلك خدا لي ال low د اسيا البارح و sell side liquidity. فالان كنقول مع راسي انا غنتريدي الشمعة الجاية ديال 4 heures. واضح؟ غنتريديها bullish. فاول حاجة عندي واحد بدا كيتكون عندي واحد London profile اللي هو ان اسيا كتكون consolidation، لندن consolidation، اسيا expansion ثم reversal. كنتوقع ان نيويورك تكون continuation. فخدمنا به وجمعنا فيه كاع les concepts اللي تعلمنا. واضح؟ Okay، فال marché مشى دار لي واحد ال market structure shift. واضح؟ وهذا السؤال غنجاوب عليه اللي سولوني عليه بزاف في الانستغرام. انا بقيت كنتسنى ال marché في هاد ال BISI وما هزنيش ال marché، بقيت كنتسنى في هاد ال BISI وما هزنيش. Normal ما غيهزكش. علاش؟ لمحقو، لان ال marché رجع لل breaker block وال order block. سير عاود رجع للحصه ديال PD array matrix، قلب عليها وشوف ايهما ال deep discount، واش ال BISI ولا ال order block. فال marché رجع ال order block وال breaker block، فالدخول ديالنا وال midnight opening price au même temps، هادي راها midnight opening price. الدخول ديالنا كان اثناء هذا النزول هذا هنا، ال target كان هو ال weekly على الشكل التالي long. هادشي كامل ما كنساوش القاعدة ديالنا اللي بسيطة وسهلة، risk management، position sizing، وكت exécuter trade ديالك. فكانت الصفقة على الشكل التالي، والإخوان اللي في انستغرام راهم تبعوها معنا من شاركناها معكم. هذه هي ال trade. واضح؟ نهار الجمعة ما تداولتش، ولكن نقدروا نمشيو نشوفوه ونكتشفوه بجوج بينا شنو دار ال marché. نمشيو نشوفو اليوم الجمعة شنو دار ال marché، لأني ما تداولتش عليه، ما عرفتوش نهائيا اشنو دار. نشوفو آخر يوم عندنا في الأسبوع كيفاش كان ممكن نديرو قراءة ديالنا ليه. ال marché كان خدا لينا هاد okay، so يوم الخميس سد لينا بواحد respected candle، that means we will have واحد الرجعة لهنا internal liquidity. واضح؟ نمشيو ل une heure. so ال marché سدنا النهار بواحد disrespect candle اللي غتعطينا فكرة ان ال marché غيرجع لل internal liquidity ياخدها، et après غيخرج لل external liquidity. فين هي اقرب عندي liquidity؟ هنايا في ال une heure، شي CB، شي BISI ما كايناش. شوفوا ال 4 heures، 4 heures اقرب BISI عندي هي هادي. une heure هادي. غنشوفو ال marché، دائما ال market كيقصد الكبار. نشوفو ال midnight opening price فين هي midnight. نزيدو معاهم نديرو ال midnight. okay، هذه ال midnight. فانا الا كنت باغي ندخل bullish، الا ما رجعش عندي لهنا صعيب عليا ندخل. okay، صعيب. كاينه BISI هنا، كاينه واحد ال BISI، mais بغيت ال marché يرجع عندي لهنا. شوفوا واش غيدير ال marché. Okay، so okay، so ال marché رجع ل 4 PD array. هنا ممكن نقلب على ال SMT ديالي، نقلب على confirmation ديالي باش ندخل. فانا ذاك نمشي ل 15، نمشيو نشوفو. Okay، شوفو ال 15، فين ال 15؟ Okay، marché كندير consolidation، دار expansion، دابا دار reversal. يعني دابا العشية نتوقع تكون هذه consolidation، اسيا، لندن، expansion ولا manipulation اللي قلت لكم كلشي داير عليها. Manipulation كانت البداية ديال الشمع ديال 9، ديال 6 الصباح، 4 سوايع manipulation 4 heures. دابا دار reversal، هذا reversal دار market structure shift. فأنا أتوقع أن ال second move العشية غتكون bullish انطلاقا من هاد ال BISI هادي هنا، هادي 1:45. يعني دابا بداية ال volatilité، 1:30 كتبدا ال session ديالنا، كتبدا الخدمة ديالنا. فممكن أنا لو كنت أنا خدام ناخد واحد ال entry هنا، واحد stop من تحت هاد order block، ونشوف شي liquidity high time frame PD array فوق مني اللي ممكن ناخدها، شي new daily، شي new weekly، شي حاجة. نشوفو ال 4 heures لا كاين شي swing high. ما عنديش شي حاجة قريبة من غير هاد external liquidity وهاد rejection block. دائما target rejection block هكذا هكذا. نمشيو ل 15، نشوفو ال marché اشنو غيدير. okay، شحال هادي؟ الساعة 4. so ال marché كيما قلنا اقرب liquidity خدا هادي external liquidity و سالا اليوم ديالنا. okay، مع 4 د العشية خدا داك ال liquidity. فهادو هما ابرز الصفقات اللي كانوا ممكن. الجمعة صراحة ما شفتوش، يلاه شفتو معكم، او الايام الاخرى فتداولناها، واللي مشات علينا مشات علينا، واللي خديناها خديناها. يوم الجمعة ما شفنا فيه حتى حاجة. وما تنساوش العكاز، هاد العكاز هذا هو اللي خلى ال marché، ماشي هو اللي خلى، mais دائما حاولوا تحددوا ال relative equal highs، البلايص اللي كيكون فيهم ال liquidité، البلايص اللي ممكن يجمع فيهم liquidité. كنزيدو معاهم l'analyse اللي درت لكم ديال external، internal، زائد respect candle and disrespect candle، فين خصو يدير manipulation، زائد ال power of 3. كيفاش تجمع هادشي؟ كيبقى هذا هو الصعوبة اللي كيلقاو traders، انه كيفاش يجمع هادشي كامل وينظمو ويستفو في عقلو، يخرج بواحد الموديل ديالو، وكيوقع له كيتيه شنو يقدر يتريدي ولا شنو يقدر باش يقدر يخدم. سنحاول ان شاء الله نحط لكم فيديوهات يوم الاحد على ال forecast ديالنا الاسبوع المقبل، على silver، ال US CAD، اليورو USD، اليورو JPY، GBP USD، GBP JPY. اي حاجه بغيتوها خليوها في ال comment. الى الملتقى ان شاء الله. ما تنساش لو وصلتي حتى لهاد اللحظه دير واحد ال comment وتخلي واحد ال subscribe and like. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.